مرحبا، صحة وعافية. عمو الواحد يجي يغير جو. الله يعافيك. شلونك عزيزتي؟ شلون صحتك؟ واحد يجي يغير جو يكتشف ضغط رايح. لا انا بالضبط بس بطريقة قلت لك خلينا نشيكه. اي والله صرفت فلوس. لا انا اصلا معاون طبي يعني، فدا اشيك على طول، بس شفت الجماعة قاعدين قلت خليني شوي نسولف وياهم. اعطيني مجال اشيك. ها هلا بيك، تعال. شكرا تسلم، انا ممنونه. كل هلا عندنا سرايح. حياك الله، حياك الله. سريحه انا الاسعد، شكرا وصحة وعافيه. طبعا احنا نبارك لك، نتابعك بصراحة، متابعين ولود، تستاهلين كل خير. ولعيون. حياك الله، ممنونه، اتشرف عمو، على راسي، الله يعزك. يلا تعال خلينا نقيس ضغط. يلا والله اذا طلع ضغطي هابط. ها شوفي الهدية بيدي، هديه بيدي، اذا طلع ضغطي تمام انطيك هديه، اذا ضغطي هابط اتخربط بوجهي. هديه بدون، لا ما يصير، ما الضغط شلون ضغط بدون هديه؟ بدون هديه ان شاء الله صحية بحته. يا رب يا رب. لا اجى بوقته، يمين لا يسار؟ يمين عادي. الدراسات الحديثة اليمين اضبط قراءة. يعني مبين ضغطي هابط، انت تسولفين والمايك يمين. شنو تقول الدراسات الحديثة؟ تقول قراءة الضغط باليمين ومن ثم يسار، ناخذ قراءتين او ثلاثة وبعدين نقول له للمريض النتيجة. هسه أنا لازم أسكت؟ بسم الله، اللي يريحك. عاد أنت سولفي لي عن اسمي وعمري. فاطمة قيدار، 1998. صحة وسلامة. الله يسلمك. بعد هو هذا كبرنامج مدعوم من الوزارة وبإشراف من السيد الوزير والسيد مدير عام دائرة صحة الرصافة وكذلك السيد مدير قطاع الأعظمية. احنا بالنسبة لنا كقطاع الأعظمية، بالإضافة إلى باقي القطاعات، بغداد جديدة والشعب والكل. وحتى هذا البرنامج أصلا يعني شمل المحافظات، لأن أنا من يجون المراجعين أو الزبائن الداخلين للمول أغلبها محافظات، يقولون احنا محافظات. ضغطك طبيعي. والله طبيعي. الله يبشرك بالخير حمزة، بعد ماكو جازة. طبيعي ما شاء الله، جدا جدا جدا. الله يبشرك بالخير. كان 8/6 قبل اسبوع بالضبط. طبيعي. يبشرك بالخير، والله طمنتيني يعني. هسه ماكو حلقة ما الغيها. لا اكمل، كملين، مجال استمروا. اجازه من نوع لو غامزت لك قبلها. استمروا حبيبي. هذه هديه مقدمه من الراعي الرسمي الشهير، الف عافية، تستخدميها بالهنا وتصرفيها بالهنا. تعبتك، الله يقويكم وممنونين من عندكم. شكرا على هاي. احنا الممنونين لكم. والجايه سلطنا الضوء، باكر يصير عليك ازدحام بمول القاهرة. باكر تين ثاني، لان احنا 9 مراكز صحية بالقطاع، كل يوم على مركز، والمركز الواحد تيمين، team صباحي من 11 الصبح لل4، واحنا team المسائي عادة نكون من 4 ل9. باكر عليكم ازدحام. اهلا وسهلا حبيبتي. هو احنا اصلا في خدمة الشعب. حبيبتي صحة وعافية. اهلا الله، اهلا بيك، شرفتونا. اهلا وسهلا، انا مرحبا بك. اسفة على الازعاج. لا اهلا وسهلا بك.